السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة ووصفة جديدة مع قناة MaqMeal. عائلة MaqMeal الغاليين وكل من بتابعنا وانضم إلنا لأول مرة، كل عام وانتم بألف خير، وبتمنى لكم عيد أضحى سعيد لكم لكل أحبابكم. وبحب أشكر من كل قلبي كل من ساهم في نشر قناتكم المتواضعة لحد ما وصلت 500 ماكميلرز. ومثل ما أنتم عارفين، ماكميل عبارة عن مجتمع بيهتم بتجارب وصفات الأكل من كل مكان. ماكميل أساسها أنتم وعائلتها بتكبر فيكم. البرياني اسم يطلق في شبه القارة الهندية على الأرز المطبوخ بطريقة مخصوصة. طبق البرياني نشأ بالهند وامتدت شعبيته من جنوب آسيا لحتى الشرق الأوسط. في أشكال وأنواع كثيرة للبرياني، أهمها الحيدرابادي والمعروف بالحيدرابادي دون برياني. هالطبق شاف النور في مطبخ نظام حيدراباد، وبتكون من اللحم، الدجاج أو السمك أو أي نوع من أنواع البروتين، أرز البسمتي، الخضار، بهارات البرياني. إذا بتبحث باليوتيوب عن البرياني راح يطلع لك فيديوهات كثير، وصفات كثير بأشكال مختلفة للبرياني، ولكن للأسف بيستخدموا فيها كمية كبيرة من الزيوت المهدرجة. وصفة ماكميل للبرياني راح تكون مميزة لأنه عملنا البرياني بدون استخدام الزيوت المهدرجة نهائيا. كيف؟ تابعوا معنا.